La recette تاع اليوم brioche baba rôti، ولا سموه rôti، ولا سموه بريوش بالقهوة، ولا Mister Ben. L'essentiel brioche بالقهوة بزاف بنين. عندنا هنايا 125 حليب دافي وحبه بيض، نخلطهم bien ونجيب récipient نحط فيه 250 غرام فرينه، قرصة ملح، زوج مغارف ولا مغرف ونص سكر، ومغرف كبيرة خميره الخبز. عندي zeste de citron، وهذاك الحليب والبيض اللي خلطناهم نليمو بهم la farine حتى تولينا une pâte. نزيد ندخل فيهم مغرفه كبيرة تاع زبدة ونحطها تخمر واحد نص ساعة ولا حتى يتضاعف الحجم تاعها، ونجي نهبط لها الخميره ونجي نقطعها هكا كاع des boulettes تاع 60 غرام، ونجي نشكلها ندخلها النفس كيما راني ندير بهذه الطريقة exacte، وندير هذه boulettes ونحطهم يعاودوا يخمروا لي une autre fois، نغطيهم bien sûr. هنا جهة واحدة اخرى نجو نديرو la couche croquante اللي تجي من الفوق، نسحق فيها مغرف كبيرة تاع سكر، مغرف كبيرة تاع زبده، ومغرف كبيرة تاع قهوة ولا نسكافي، خلطوها مع مغرف تاع ماء، ونديروا لها نص حبه بيض، عندي quantité صغيره، ونبدا نلايم فيها بالفارينه حتى يولي لي القوام تاعها هكا ماشي سايله بزاف، ونحطها في poche à douille. هنايا بعد ما يخمروا لي هذوك les brioches دياولي، نجي ندير من الفوق طبقه تاع هذاك le craquelin اللي درناه، ونحطهم يطيبوا في ال four على درجه 180 درجه، ماشي ال four ناقص بزاف وماشي زايد بزاف، حتى يطيبوا ونخرجهم. شوفوا لي هذيك الخفة تاعهم وشوفوا.